الحمد لله الذي خلقنا لعبادته وأمرنا بطاعته ونهانا عن مخالفته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يسعد أهل طاعته ويشقى أهل معصيته، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله نصح أمته بالمسارعة إلى صالح الأعمال وحذرها من التفريط والتسويف والإهمال، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله تعالى واعلموا أنه خلق الثقلين الإنس والجن لحكمة بالغة. هذه الحكمة هي ما صرح به في قوله جل وعلا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ولأجل هذه الغاية العظيمة وهي عبادته وحده ركب لنا العقول وأنشأ لنا السمع والأبصار وسخر لنا ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه، وجعل الله البقاء في الدنيا قليلا لأنها دار اختبار وامتحان، فمكوثنا فيه كمكوث الطلاب في قاعات الامتحان، يدخلونها قليلا ثم يغادرونها عن قريب. ومهما عمر العبد في الدنيا فهو بقاء مؤقت سريع الانقضاء قريب الانتهاء، حتى إن أهل الآخرة يرون أعمالهم في الدنيا لم تكن إلا يوما أو بعض يوم، وهم قد عاشوا فيها 100 سنة و90 و80 وأكثر وأقل. فالسعيد من اغتنم هذه الحياة القصيرة بالإيمان الصحيح والعمل الصالح، فالإيمان الصحيح هو عقيدة السلف الصالح من الصحابة والتابعين لهم بإحسان، والعمل الصالح هو الخالص لله وحده لا رياء فيه ولا سمعة ولا إرادة دنيا، الموافق لهدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بلا إحداث شيء في الدين لم يشرعه الله تعالى ولا رسوله ولم يكن عليه سلف الأمة. فمن آمن وعمل صالحا كانت عاقبة عمله على قصر الدنيا نعيما دائما لا ينفد، ولذة لا تنقطع، وسعادة لا تبيد، فيا لها من تجارة وما أعظمها من ربح. والشقي الخاسر من فرط في جنب الله في هذه الدنيا القصيرة الفانية فاستحق عذابا وبيلا وشقاء طويلا. فما أعظم ندامته وما أكبر حسرته وما أشد غبنه وما أطول حزنه. عباد الله، اغتنموا فرصة الحياة التي أنتم فيها اليوم، ولا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور، لتكن أنفاسكم مخلوطة بذكر الله تعالى وأعماركم معمورة بطاعته سبحانه وتعالى. وحاسبوا أنفسكم على الدقائق واللحظات حتى لا تذهب في غير الأعمال الصالحات. اللهم يسرنا للهدى وجنبنا العسرى، اللهم يسرنا لليسرى وجنبنا العسرى، واغفر لنا في الآخرة والأولى. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله عالم الغيب والشهادة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يعلم ما الخلق عاملون وما هم إليه صائرون، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الصادق الأمين والناصح لأمته النصح المبين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله تعالى واعلموا أنه أخبر بأن المفرط عند احتضاره يتمنى تأخير أجله ولو ثانية، وأن الكافر بعد موته يتمنى الرجوع للدنيا مرة ثانية. يا ترى ماذا يريدون؟ المهلة والتأخير؟ هل يريدون التنافس على الدنيا من نساء وبنين ومناصب ومراكب وعقارات وتجارات ومزارع وجنات ونوم ولهو؟ لا والله، بل طلبوا العودة للدنيا ليعملوا صالحا. قال تعالى: حتى إذا جاء أحدهم الموت
قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. وقال تعالى وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. عباد الله، كل هؤلاء يتمنون شيئا واحدا، لا يتمنون غيره، يتمنون ما أنتم فيه الآن، يتمنون أنهم على ظهر الأرض وأرواحهم في أجسادهم حتى يسبحوا الله ويحمدوا الله ويكبروا الله ويستغفروا الله ويقولوا لا إله إلا الله. فلتسبيحة واحدة هي عندهم اليوم أغلى من ملايين الدنيا وكنوزها. فيا إخوة الإيمان، ليستغل كل منا حياته بصالح العمل قبل معاده، ولنمتثل أمر الله إذ يقول لعباده يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده. جعلني الله وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه إنه سميع الدعاء. عباد الله، صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، فقال قولا كريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك ومنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق إمامنا وولي عهده بتوفيقك وأيدهم بتأييدك وارزقهم البطانة الصالحة الناصحة. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.